علاء سعد يتقدم علاء جول حطها علاء سعد يسجل لنفط ميسان. هنا الفرحة وهنا السعادة وهنا السعد عن طريق اللاعب المميز، واحد من أفضل اللاعبين. هنا فرحة الجماهير، نعم، بهدف الأسبقية علاء سعد يسجل أول أهداف المباراة لمصلحة نفط ميسان، ويزيد عدد أهدافه الهدف السادس من ركلة جزاء في مرمى القرمة. هذا هو علاء سعد يسجل أول أهداف اللقاء. هدف لنفط ميسان، شوفها بالإعادة، صعبة على رباس عبد الله، وبالتالي يسجل علاء سعد أول أهداف المباراة. 1-0. هذا الهدف سيغير كثيرا من شكل المباراة، سيعطينا أجواء أكثر إثارة في قادم الدقائق، وبالتالي نفط ميسان يأخذ الأسبقية في مباراة اليوم. 1-0.